السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير. يا رب تكونوا بخير وطيبين كده. شوفوا هنعمل الاطباق الموفرة، وحذروا بقى فزروا شوفوا الطبق الجميل ده يطلع ايه. طبعا هتقولوا ستريبس وبانيه. ايوه صح، ستريبس وبانيه، بس مش باللحمة ولا بالفراخ. ده بالبدنجان وبالبطاطس وبالقرنبيط. هنعمل بانيه القرنبيط وستريبس. شايفين الجمال، شايفين القرمشة. شوفوا حاجة فوق الوصف. شوفوا اهو، سامعين؟ ومقرمش وجميل. ودي كزبرة طبعا كانت في الخلطة، فمدياله ريحة وطعم وفي منتهى الجمال. يعني اللي شافوا الأحفاد قبل أكلوا منه قبل ما نقدمه لكم. هنقول لكم بقى على المواصفات البسيطة اللي هنعملها. هياخد مننا بهارات ودقيق، عبارة عن فلفل وملح وتوم باودر وبصل باودر، وكوبايتين دقيق ونص كوباية نشا. وممكن نجيب مرق الدجاج ونحطها. وهنا معانا 3 بطاطسيات او 2 او واحدة، بدنجانة او 2. وفايض قرنبيط كان عندي في التلاجة، بطاطساية فايضة في التلاجة هتعمليها. يعني موفر جدا. وببدنجانة واحدة. يعني انا عملته كله في فيديو واحد عشان ما طولش عليكم. وده انا ليها حوالي شهر ونص بلف زي ما قلت لكم في الاسترتش. دي كانت فايض قرنبيطة. وهنعملها ستريبس، هنعملها برضو بانيه. وهتشوفوا الطريقة الجميلة والخلطة الجبارة اللي تستعملوها في الكنتاكي وفي كل حاجة. رمضان جاي وان شاء الله بيحب الحاجات الجميلة والبسيطة ومش عايزين نتعب فيه. وممكن بعد ما نعمله نفرزه برضو قبل ما نقليه. هنا بقى جبنا الزهرة بتاعة القرنبيط وابتدينا بقى نفصصه عشان هنسلقه. لو هتفرزيه تخليه يا دوبك نص سلقه وفرزيه، لكن احنا دلوقتي هنسلق القرنبيط. ادي بنبتدي نقطع الزهره بتاعتنا الزهرات كده زي ما انت حجم زي ما انت عايزه، عشان نقدر لما نعملها بانيه تبقى سهله معانا. في ناس ما بتحبش البيض. طبعا هنعمله من غير بيض، والبيض زي ما انتوا عارفين. فاحنا هنا موفرين. انا بغسل البطاطس. لو عندك سبونشة بتخليها للخضار، تغسلي بيها البطاطس وتحطيها نص ساعة في المية كده. ومجرد ما تعملي كده للقشرة بتطلع، لان القشرة تحتيها مواد كربوهيدراتية وفيتامينات عالية. فخسارة ان احنا نشيل القشرة ونفقدها. هنا بقى هنقشرها كده جميلة. شوفوا يعني قشور ملهاش لازمة اللي بتطلع، وبتبقى بيضة وجميلة كده. وبنبتدي بقى بعد ما نقشرها بنشطفها ونقطعها. شوفوا هي طبعا كانت في المية النظيفة، وعليها كانت معلقة خل، المية اللي انا نقعها فيها. هنبتدي بقى نقشرها، نعملها زي البانيه كده، نقطعها حوالي نص سنتي. تمسكي البطاطساية وتقطعيها زي البانيه بتاعنا اللي احنا بنعمله او البفتيك بتاعنا. بنقطعها حوالي نص سنتي كده. البطاطس كلها اللي معانا، الكمية اللي معانا هنقطعها بالراحة كده وزي ما تطلع يعني معانا القطعة، بس ما تكونش اكتر من نص سنتي. يعني لو بقت تخينة احنا مش احنا عايزين بانيه في حجم البانيه، بحيث لما ولو في اي درناية فيها كده بنشيلها. هنا طبعا دي البطاطس طبعا عارفينها بتبقى في مدور وفي مش مدور. فاحنا ايه، بناخد البطاطساية اللي تنفع، اللي بنقليها يعني الحجم. واي حجم عندك تتصرفي وتعملي. ان شاء الله بطاطس الصغيره اللي بتتسلق هتتعمل برضه. وهنا هنشيل العنقود بتاع البدنجان، ممكن تقشريها. فانا مرضيش اقشرها عشان ما تبقى فيها سمار. لا، بتقطعيها برضو زي ما قطعنا البطاطس. بس البدنجان مش هنسلقه، اللي هنسلقه البطاطس و... والقرنبيط. هنبتدي هنا نشيلها وممكن نقشرها بقى. وممكن نقشرهم كلهم الدوائر بتاعه البدنجان. وهنحطها في صينية ونرش عليها شوية ملح عشان ما تاخدش زيت. كل ده بنعمله عشان نوفر الزيت. وهنعمل بانيه وهناكله بطريقة جميلة وهتشوفوه احلى والله. من يعني لو انتوا الفيديو بيدوق كنتوا شفتوا. يعني طعمه طلع تحفة احلى من البانيه بتاع الفراخ. ولا زفارة ولا حاجة. هنا حطينا مية للسلق، وحضرنا معلقة ملح رشيدي ومعاها معلقة سكر صغيرة وشوية كمون.
هنا بقى المية بتاعتنا اهي غليت، هنحط فيها معلقة الملح الكبيرة وشوية كمون قليلة، وهننزل فيها البطاطس والستريبس دي بطاطساية قطعتها كده، عملتها ستريبس. قلت بالمرة بقى انا كنت هعمل بانيه بس وريتكم تعملوا، الاطفال بيحبوا الستريبس وهتيجي المدارس بعدين الترم التاني. هنا حطينا الدقيق، مع دول كوبايتين دقيق هنحط عليهم نص كوباية نشا، يعني ممكن تعمليه ايام المدارس برضو. هنا ادي النشا، حطينا النشا طبعا ما تقطعهوش من بيتك ابدا لانه من الحاجات المفيدة جدا. حطينا وقلبناه، وهنا حطينا تقريبا بابريكا، و ده لا دي مرقة بهارات فراخ، ايوه، ودي بابريكا، بهارات فراخ وبابريكا وتوم باودر وبصل باودر، دي المقادير اللي حطيناها. وحطينا فلفل، شوية فلفل، وحطينا ملح، يعني ملح حوالي معلقة صغيرة ما تكتريش. وبعدين نقلبه في بعضه المقدار كله، الدقيق مع النشا وبالبهارات بتاعتنا. ممكن تحطي فيه مكعب مقر. البهارات عبارة عن توم باودر وبصل باودر وبابريكا وبهارات فراخ او بهارات لحمة اللي عندك. هنا هنقسم بقى، هناخد التلت والتلتين، هناخد تلت الدقيق ده، وهنحط عليه بقسماط. وممكن لو ما عندكيش بقسماط تقسمي الدقيق النص يعني النص بالنص، هيمشي معاكي برضه. ولو عندك فينو، هاتي الفينو وحطيه ينشف، ده بقسماط. حطي الفينو يتهوى وينشف لوحده، ما تحمصوهوش، ودقيه وحطيه مع الدقيق اهو. انا عندي بدل البقسماط، ايوه، ما هو هيبقى بديل ليه وبيبقى تحفة. وهنا برضو في بهارات فراخ، دي جميلة برضو، يعني لو عايزة تحطي اللي هي البهارات السبعة بتاعت اللي طالعة دي جميلة. هنا هنحط بتاعت الحواوشي. هنا ممكن بقى نحط بقى المية ونقلب، نشوفه يعني ما نخليه زي كده الكريمة، ما نخليهوش تخين قوي ولا خفيف، عشان يقدر يمسك ويتماسك على قطعة البانيه، البطاطس البانيه دي، بطاطس بانيه، بدنجان بانيه، ستريبس. هنا هنضربه في بعضه كده بمعلقة، بشوكة، بمضرب، اتصرفي بمعلقة، بأي حاجة. هنا هنقلبه كويس وندوق الحياء بتاعه، منخلوش حايق قوي، يعني يبقى يا دوبك تحسي ان هو طعمه حلو. وهتشوفوا الطريقة دي ممكن تعملي بيها اي حاجة، لكنتاكي، تحطي عليها معلقتين زبادي، الكنتاكي، لأي حاجة. هنا ضفت عليه شوية دقيق لان المية كترت شوية، فحطيت عليه شوية دقيق، لقيته خفيف، يعني عادي، لو تقل منك خففيه، خف منك تقليه، وهتشوفوا الطريقة جميلة جدا وطعمه حلو وريحته جميلة لانه معمول صح. اوعوا تنسوا اللايك والشير. هنا بقى بعد ما سلقناها طلعناها، انا جربت الطريقة دي كذا مرة وبنعملها على طول وبيطلبوها الاحفاد والكبار وخطيرة، فانا حبيت اوريها لكم عشان برضو طريقة موفرة وتنفعكم في كل وقت. والتغيير والتوفير، التدبير وندبر ونوفر. هنا بقى هنحطها في المحلوق، في الدقيق بتاعنا اللي عملناه، وهنقعد نقلبه كده ونطلعه على طول على البقسماط. بنحطه في السائل وبعدين بنطلعه على الجاف، الخليط الجاف اللي بالبقسماط. وكله هنعمله كده، الستريبس والقرنبيط والبدنجان، ما الستريبس الفراخ احنا عملنا ستريبس بطاطس، وبنسويه كده بالراحة من غير ما نبهدل الدنيا، اهو بيتماسك عليها، بيبقى بالمنظر ده. ممكن بالمنظر ده تفرزيه عادي لانها مسلوقة واخدة نص سلقة كده، وتشوفيها ما تخليهاش ناشفة، يعني لازم تكون هتدخل في السوا خلاص، يعني بحيث اني لو حطيناها في الزيت خلاص ما تخليهاش نية، عشان لو طلعتي البطاطس نية مش هتنفع.
هنبتدي بقى نعمل المقدار كله. ونزلنا البطاطس اهي، انا فكرت وقلت نعمل منها كمان ستريبس وسلقته مع البطاطس. في عملنا بطاطستين كده، وواحده عملناها يعني بتعمليها انت شبه الستريبس وتحطيها تتسلق برضو اهي. شوفوا اهي، بتبقى يعني تخينه شويه، يعني زي اللي بنقليها بس تخينه، حجمها اقوى شويه. بس وهنعمل بقى كل الكميه بتاعتنا بالمنظر ده، وبيتقلي وبيبقى طعمه جميل. وممكن لو معانا احنا الخلطة دي، لو معانا سمك فيليه نعمله بالخلطة دي، لو معانا ستريبس عادي بنعمله فراخ بنعمله بالخلطة دي، بانيه فراخ بنعمله بالخلطة دي، وبيبقى تحفة جدا. ومش حاطين بيض فيها ولا حاجة، لان الناس كلها، في ناس كتيرة ما بتحبش البيض. وبرضه هبقى اجيب لكم طريقه للقرنبيط جميله جدا، وفي ناس ما بتحبوش فهتاكله. ده يعني انا عايزه اقول لكم لما عملته وخلصته، الولاد الاحفاد مش عايزين يخلوني الحق اصور، يعني عايزين ياكلوه من جماله. فنعمل بقى بالطريقه دي ورا بعض ورا بعض، وهتشوفوها جميله جدا. خلصنا هنا الكميه، هنا البطاطس وهنا البانيه، وخلصنا والقرنبيط. وهنرجع بقى ايه، هنجيب البدنجان. طبعا انا قطعته ورشيت عليه شوية ملح، وبقى بالطريقة دي، وبقى خفيف جدا ونزل المية اللي فيه. والايام دي البدنجان طعمه جميل، يعني عز ايامه ولا مر ولا حاجة، ومسكر وجميل. وممكن نفرز منه، نعمل البانيه ده ونفرزه، بعد ما نعمله نفرزه يعني عادي. هنا برضو ممكن بس نديه بخار، لو حبينا نفرزه نديه بخار وشوية خل، لكن تفرزيه على طول كده هيسود ومش هيبقى كويس. هنا بقى بنعمل البدنجان برضو البانيه، وبيبقى تحفة. وممكن تعملي البدنجان لوحده، يعني في يوم كده تعملي بدنجان وشوية سلطات ويعدي اليوم وجميل جدا. ادي البدنجان يعني جميل جدا. تفرقيه عن البانيه؟ لا طبعا ابدا، وطعمه تحفة، والتتبيلة دي خطيرة جدا جدا جدا. تابعوا الفيديو من الاول والاخر، هتشوفوا فيه حاجات جميلة وافكار جديدة وهتعملوه ان شاء الله. وموفر جدا في الايام الغلا دي. هنا جبنا بقى الزيت بتاعنا وحطينا عليه معلقة النشا. معلقة النشا دي بقى ما هتخلي القلية بتاعتك بتكون مقرمشة زيادة عن اللي فيها، وهتحتفظ بالزيت بتاعنا الاخر نقطة. الحاجات اللي هنقليها مش هتشرب زيت، وبعد ما تقلي هتبصي تلاقي الزيت ابيض وزي ما هو ما نقصت منه ولا حاجه، كانك خدتي معلقه زيت. برضو احنا عايزين نوفر الزيت عشان الغلا الايام دي، فهنوفره بمعلقه النشا دي. هتخلي لنا الزيت زي ما هو بعد ما وهتلاحظوا، هتجربوا وهتشوفوا وهتلاحظوا الطريقه الجميله دي. هنا بقى ده البدنجان اللي من فوق ده، وهنا القرنبيط، وهنا البطاطس اللي عاملينها ستريبس. فباذن الله هتعملوه. ده البدنجان البدنجان ما بياخدش، بيحمر بسرعه وخفيف، وطعمه ولا اروع. طعمه جميل جدا، والاكل كله بياخدك في حته تانية. تحطي بقى جنبها حته جبنه قديمه، حته مخلل، تخللي طماطم، تخللي بدنجان، وتحطوا بقى واكله روعه. وما نقولش ما فيش والدنيا غلا، لا احنا نصبر ونوفر، وان شاء الله الايام هتعدي وهتبقى ايام جميلة باذن الله. وهنعمله في رمضان وغيره كل يوم، وما تعبكيش ولا قعدتي سبكتي ولا عملتي اي حاجة. شوفوا لونه اصفر جميل ازاي، ولا حطينا فيه كركم ولا حطينا فيه اي حاجة. وهنا اهو طلعناه وبقى، وشوفوا مقرمش ازاي وجميل. تحفة تحفة تحفة. شايفين صوت القرمشة اهو، جميل جدا اهو، شايفين جميل. وشوفوا لونه وريحته جميل، ولا ريحته بيض ولا بتاع، والطعم ويشبع مشبع. يعني البطاطس بتشبع وفيها فيتامينات وفيها كل حاجة. اوعوا تنسوا اللايك ودعموني في القناة، وابقوا شوفوا الفيديوهات كلها. كل القناة مليانة فيديوهات جميلة. وابقوا علقوا على الفيديو بقى، عشان انا بفرح بتعليقاتكم الجميلة جدا.
واللي بتقولوا لي تسلم ايدك، وبشكر كل اللي بيعلق لي، وشكرا على كل حد بيدخل وبيشكر في القناة.